اقول لك يا صاحبي، وقاعد انا ومالي من الشيطان طاري ومزين لي ذا البراد مزمز على كيف كيفك، وشوية ابو الشباب ولا زول الاسد من بعيد، اسد من بعيد من بعيد. وانت وين كنت فيه؟ بعد الدوار الثاني في الثمامه. وين ثمامة واسد الله يحييك؟ اقول لا تستعجل رزقك يا ابو الشباب، لا تستعجل رزقك، والله يوم قرب الاسد قرب الاسد قرب الاسد، وش تسوي يا ابو عراده؟ وش تسوي يا ابو عراده؟ وشوي شوي يوم صار الاسد وجه الوجه قدام ابو عراده، طلع الليور يا ابو عراده، طلع المشعاب، طلع العجره، ما في وش تسوي. قلت ابدابه يا ابو عراده قبل لا يبدابك، وانا اللي اطب عليه يا ابو الشباب وامسكه معشوشته واقول برقبته ويطيح ابو الشباب، يطيح ابو الشباب ولا تحرك، قلب يمين قلب يسار، اشقله ثقيل، شو تدور يا ابو عراده؟ تله من رجلين واحط رجل هنا، تل الرجل الثانية حطها هنا. سنايدي والله. اقول هف يا معف. ايوه تقول وين وصلنا بالشباب؟ يوم حطيت رجلين هنا ورجلين هنا. والله واتل الرجال من باب السيارة ويطلعون وراه خمسة، واحد واحد يا ابو الشباب، فقعت رؤوسهم واحد واحد. يا رجال والله ما عندك ما عند جدتي، من الصبح انت تكذب علينا. قم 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 انت معه، قم قم يلا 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 يلا. شرها مو عليكم، شرها على اللي يسولف عليكم. مسح بالخير. هلا. الاسم الكريم؟ معاك ابو عراده يا الطيب. محسوبك ابو مساعد. والنعم يا ابو مساعد. يا اخوي ما شاء الله عليك، يا قوي قوياه، باين انك قوي. ودي اصير صديقك. عسكري عسكري، اعطونا الشاهي، اعطونا الماء.